عمرها أكثر من 7 قرون، خطت بيد سلطان مغربي بحبر من المسك والزعفران والذهب، أكبر شاهد على عظمة الزخرفة المغربية وعظمة سلاطين المغرب وبني مارين. أثر مغربي في الأقصى المبارك لا يندثر ولا يموت. إليكم حكاية الربعة المغربية، هدية من بني مارين من المغرب الأقصى لمسلمي المشرق. وديعة مغربية في الأقصى المبارك. بدأت القصة قبل 7 قرون في زمن السلطان المغربي علي أبو الحسن الماريني، الذي أراد أن يكون له أثر في المسجد الأقصى، وليس أقدس من القرآن الكريم ليكون ذلك الأثر، إذ اعتاد السلاطين المسلمون آنذاك التهادي بالمصاحف، واعتبروها أشرف الهدايا وأقدسها. وكان المصحف الهدية يرسل برفقة مواكب مهبة يرمز لتقوية العلاقات الدبلوماسية والسياسية، خاصة بين المغرب والمشرق. وبالفعل بدأ السلطان علي أبو الحسن الماريني عام 1344 بنسخ القرآن الكريم بخط يده، وكان نسخة فريدة من القرآن الكريم، تحفة فنية مميزة. بعد إنجازها بدت نسخة المصحف التي خطها السلطان نسخة فريدة، وحين وصلت القدس تصدرت المخطوطات القرآنية هناك لفرادتها وإتقانها، إذ كانت مكتوبة بحبر مصنوع من المواد الطبيعية المعطرة مثل الزعفران والمسك المخلوط بالحبر الكربوني. وقد اعتمد السلطان المغربي الخط الكوفي في كتابته، منوعا بين أشكاله المورق والبسيط والمضفور، فكان يختار خطا مميزا لعناوين السور وآخر لخواتيمها. أما متن السور فقد تركه دون تكلف بالخط. وقد كتب السلطان المصحف على الرق، وهو نوع من الجلد الذي لا يتآكل ولا يهترئ، وقد كان بعد انتهائه مؤلفا من 30 جزءا، كل جزء منه يتكون من 12 كراسة بواقع 5 أسطر في كل صفحة مربعة، حيث تعمد السلطان المغربي تجليل الخط وتكبيره تقديسا لكلام الله تعالى. وفي نهاية كل جزء كتب ورقة وقفية، أي إهداء منه للمسجد الأقصى، وتعمد كتابة هذه الوقفية بماء الذهب. كذلك اعتنى السلطان بتمييز المصحف بالزخارف التزيينية، فكان يستخدم العناصر الزخرفية الهندسية والنباتية الملونة في بداية كل جزء. كذلك استخدم الزخارف الجميلة المتقنة للفصل بين الآيات والأخماس والأعشار بالسور بطريقة فائقة الجمال، عكست جمال الفن الإسلامي بالمغرب أثناء العصر الماريني. كما تجاوزت روعة المضمون الفريد للمصحف الماريني لتصل إلى الغلاف، إذ كان غلاف المصحف وتجليده في غاية الجمال والروعة، إذ زينه بإطار مجدول مطرز بخيوط الذهب والفضة، وأضاف إليه أشرطة كتابية من الخيوط نفسها. كذلك وضعت الربعة في صندوق رائع التصميم، كان مربع الشكل مصنوع من خشب الأبانوس المزين بالفضة الملونة، وقسم داخله لعدة أقسام ضمت المصحف ب30 جزءا منفصل، والذي أرفق بأوراق وقفيته المكتوبة بماء الذهب. وقد زين الصندوق وغلف بالجلد وأشرطة خيوط الفضة المجدولة، والتي تتخللها زخارف هندسية ونباتية. لقد كانت هدية السلطان الماريني التي أرسلها من المغرب الأقصى إلى المسجد الأقصى تحفة فنية بامتياز، عكست روعة الفن الزخرفي المغربي في ذلك الوقت، وأظهرت تفوق الزخرفة في المغرب آنذاك على المشرق. أثر مغربي راسخ في الأقصى المبارك. أرفق السلطان الماريني هديته بشروط للوقفية، منها أن يقرأ المصحف، والذي أطلق عليه اسم الربعة المغربية، أن يقرأ داخل قبة الصخرة كل يوم مع طلوع الشمس ختمة كاملة، تقرأ بعدها سورة الإخلاص والمعوذتان والفاتحة وأوائل سورة البقرة،
بعد ذلك يصلى على النبي عليه الصلاة والسلام، ويتم الدعاء للواقف أي السلطان المريني ووالداه وذريته وجميع المسلمين. كذلك اشترط السلطان أن يكون القارئ من حفظة القرآن ومن أهل الخير والصلاح. أعظم ملوك بني مرين. ولد السلطان أبو الحسن علي بن عثمان بن يعقوب المريني عام 1297 بتفترديون، وعرف بالأكحل لأن أمه كانت حبشية فكان ذا بشرة سمراء. تمت مبايعته سلطانا بعد وفاة والده، وكان واحدا من أهم ملوك بني مرين والمغرب. وقد قيل عنه: هذا السلطان هو أفخم ملوك بني مرين دولة، وأضخمهم ملكا، وأبعدهم صيتا، وأعظمهم أبهة، وأكثرهم آثارا بالمغربين والأندلس. كان السلطان أبو الحسن شغوفا بالجهاد، إذ أمضى 20 عاما التي حكم فيها المغرب بمعارك متصلة على كل الجبهات، كما عرف بحبه للعلم والعلماء، وكان تقيا شاعرا جمع في شخصه كل الخصال الجميلة الحسنة، إذ كان خلوقا معطاء عطوفا، منح الأيتام من وقته الكثير وتكفل بهم، كما اعتنى بدور العجزة ومنحها النفقات. أيضا اهتم بتشييد المساجد، فأنشأ عددا كبيرا منها، مثل مسجد الصفارين وحلق النعام بفاس، ومساجد المدينة البيضاء المعروفة بفاس الجديد حاليا، وغيرها الكثير. الربعة المغربية في الأقصى ليست الوحيدة من السلطان أبو الحسن المريني، بل أهدى السلطان ربعتين أيضا للسلطان المملوكي الناصر محمد بن المنصور قلاوون، واحدة للحرم المكي وأخرى للحرم النبوي. لكن لم تبقى إلا الربعة الموجودة في المسجد الأقصى، والتي فقدت منها 5 أجزاء، لكنها ما تزال إلى اليوم شاهدة على عظمة سلاطين بني مرين، وعلى أهمية القرآن الكريم عند المسلمين، خاصة أنها نسخت بيد السلطان نفسه، وأنها النسخة الوحيدة الباقية من مصاحف السلطان أبي الحسن التي ذكرت في الأدبيات الإسلامية، ولها قيمة تاريخية كبيرة لا تقدر بثمن بالنسبة لأهل القدس، وأيضا للمغاربة الذين يعتزون بها، كونها من الأدلة التاريخية على مدى اهتمام سلاطين وأهل المغرب بمدينة القدس وبالأقصى المبارك.